السلام عليكم، مرحبا بكم، نورتوني نورتو قناتي قصص نينا. نقول لكم اللي التحقوا بيا هذا وين، نقول لكم القصة هذه بزاف شابه اللي هي قيود زكي حبيبي البياري اللي راها دايرة ضجه كبيرة في الوطن العربي. ان شاء الله راح نتبعوا القصة وراح تستفادوا منها وتدوا منها بزاف عبر. البنات اللي ما شافوش القصة من الاول نقول لكم كاينه قائمة تشغيل في القناة، تكليكيو عليها وراح تلقاو كامل الاجزاء من اول جزء حتى لهذا الجزء، وراح تستمتعوا اكيد بالقصة. وما تنسوش تصلوا وتسلموا على حبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. وتقولنا جات بعد ما فوت شهر من الضرب هذاك تاع زاكي المعنف وحرق لي يدي بالفرشيطه، ديتها كامل هذاك الشهر منايفات وما نشوفو ما يشوفني، غير منين ذاك نتلمح يعني نتلمحو ونشوفو، دايما غارقة على روحي في ال chambre نحاول ما نتلاقاش بيه كامل كامل. وفي هذاك النهار شرا لي سواري وشرا لي ماكياج وشرا لي تاج وصنداله، يعني العرس خو جميلة على خاطر عارضينا غدوه نروحوا ليها. المهم انا بديت نلبس وهكذا، هو بدا يصمت لي قال لي وين رايحة وهكذا، قلت له يا اخي، قلت لي يا اخي رايحين للعرس، قال لي ما شاورتيني ما والو، قلت له زعما ما على بالكش، قال لي ما على باليش انت لازم تشاوريني، وبدا يصمت عليا هكذا. وليت قلت له ما نروحش، قال لي خلاص خلاص روحي البسي ونشوف. رحت لبست الحوايج انايا وعطاني واحد الشعر يعني يهبل يهبل، انا شوية اغراني به، وجا وقف قدامي وراه قاعد يراضي فيا. قال لي واش قلت لك انا اول حاجة؟ قلت لك انا كي غير راني نضربك، وهذاك ما صرا كنت انا مقلق منك كي رحتي نتيا ونسيتيني خلاص وما سقسيتيش عليا في هذاك النهار، وزدت انا متوحشك وعييت نصبر عليك، قلت نروح نجيبها وخلاص ونشوفها على بالي دوكا تراضيني. جيت ليك سقسيت عليك قالوا لي ماهيش هنا، هبلت انا كيفاه ماهيش هنا، قالوا لي راهي في الجنان الدور، قلقت انا راح نهبل، قلت انا واش داها هي ثما، وليت بعثتهم يعيطوا لك ورجعت انا قعدت في الطوموبيل حتى نشوفك خرجتي لي بديك الروبه شعرك اصفر طاير موراك وتمشي في الشمس، وليتي تضوي وتلمعي كي الشمس الشمعة هذيك اللي تقدي. بقيت نتفرج انا في زينك وهبالك هذاك، خلاص في اللحظة هذيك جهلت كيفاه تخرجي هكذا برا، انا في الدار وما نقبلش تلبسي لي هكذا، غرت عليك ومت بالغيره، وزدتي صافحتي على وليد خالك قدامي انا، هذوك اليدين الصغار الرطبين ما نحبيتوشي وحتى واحد بغيري انا، ما نقبلش حتى واحد يمسهم، فاهمه؟ انا ما نقولكش ما نعاودش، راح نعاود اكثر من هكذا. انا من اول ليلة قلت لك لازم تحبيني وتقبلي عيوبي قبل كل شيء، وهذا هما عيوبي. انا كي نتقلق مانيش مليح، وكي نزعف مانيش مليح، وكان غير مانيش مليح، نولي متوحش. هذو هما الحوايج اللي ماشي ملاح فيا. شوفي فيا انا مانيش ملاك، ما نغلط، ما فيا عيوب، انا بين يديك نولي طفل صغير، ياك شفتيني كيفاه ندير كي نكون انا معاك، بصح في بعض الامور راني قلت لك نولي متوحش. انت اللي عليك تجنبي غيرتي قد ما تقدري، انا ما نوصلش لك خلاص خلاص، غير داني انا بين يديه نسيت كلش، درت عنده وانا بقى يعدل لي في شعري، حبيتو سبوني سبوني، ما قدرتش انا ضعفت بين يديه، ما عارف علاش. من بعد قال لي نجاة مانيش مليح بلا بيك، والله ما راني مليح، باسني على خدي قال لي خلاص حني على حبيبك ما راهش مليح، بعدتو عليا ودرت انا خرجت ما عرفتش كاع واش ندير، نعفس على قلبي ونرجع عنده وهكذا راح نخليه يوالف فيا، ولا نشد في قلبي ونخاف يبعد عليا ومعاه هو غير نهملو يفسد ويبعد شوية. جا قال لي هيا البسي نديك وخرج هكذا، رحت لبست عبايتي درت انا خماري وهبط، لقيتهم هما déjà راحوا غير وليد خوه. قال لي مازال ما رحتيش؟ قلت له راني رايحة. قال لي معليش ديري لي قهوة وتروحي. ما لقيت ما نقول له انا، قلت له معليش. قال لي حطيها لي برك هنايا دوكا نجي نديها. قلت له معليش. وراح رحت انا دخلت للكوزينه بقيت ندير له، وجدت له ثم الفنجان وحطيت له على الطابله، لقيت زاكي دخل عليا قال لي واش راكي ديري نتيا هنا؟ قلت له درت القهوة برك. قال لي تمسخري بيا انا نستنى فيك وانت ديري في القهوة. قلت له لا لا ماشي ليا. قال لي لي من مالا؟ قلت له وليد خوك. قال لي والله. قلت له لقاني هبط. قال لي ديري لي قهوة، درت له. قال لي له ديري له. قلت له وشنو؟ قال لي له ديري له نتيا ولا ديري القسامو، قولي له ما نديرش. قلت له كيفاه نقول له ما نديرش هذا واش بك انت؟ قال لي انا مهملتني. وهو كي قال لك رحتي تجري ديري له. بقيت نشوف معاه قلت له زاكي واش بك انت؟ قال لي ما بيا والو، هيا خلينا نروحو. خرجت انا وياه ركبت، هو خبط الباب دار عندي قال لي تزيدي ديري له حاجة نشويك. قلت له واش بيك انت، علاه راك دير هكذا؟ يا اخي درت له حاجة خفيفة وجيت رايحه. قال لي ولاه راجلك مهملتيه؟ قلت له هو ما دارش واش دار معايا راجلي، هو يكثر خير ودافع عليا او دا كف من تحت راسي، دار عندي انا. قال لي نجاة تزيدي تدافعي عليه قدامي اقسم بربي غير لسانك نكويهولك، فهمتي؟ قلت له مانيش ندافع، راني نهضر في الصح. وتاع تكويلي لسانيه زيد عاودها، وقيلا كي سكت لك هذه المرة حسبتك راك نسكت لك طول عمري. قال لي اسكتي ما كلها تزيدي في الهضرة معايا، على جالو راني نهبل على بالك. بقى يشوف معايا، قلت له اذا ما راحش تديني خلي نهبط. ضرب ال volant ودار ال ceinture وشعل الطوموبيل و démarrينا، وصلنا la salle. هبطت انا دخلت لقيت جميلة في وجهي، هزيت عليها شنايفي ورحت قعدت مع مريانه. سمعت لي العرس كامل، جيت في الطابله وقاعدة ونشوف هذيك جميلة جاية عندي. قالت لي سمعت بلي زكي عطاك طريحه تاع كلاب. قلت لها وانتي واش دخلك؟ قالت لي malgré ما نحبكش بصح انا contre العنف ضد المراة. قلت لها ايه ما على باليش بصح انتي واش دخلك؟ قالت لي جيت نونس فيك برك. قلت لها امشي عليا لا ندير لك كيما ذاك النهار. قالت لي متوحشه. قلت لها روحي برك ما عنده ما دخلك، نوضي عليا برك. هيا المهم ناضت عليا، قلت لها نجي نوري لك المتوحشه كيفاش دير. راحت شوية هكذا، نشوف في وحده تقابلت مع خت جميلة، هي ثاني ماشي متزوجة تكون في 30 هكذا، تقول لها بعدي على راجلي، ملا هي خوتها كيف كيف يدوروا برجل متزوجين. من بعد قلت لها خد جميلة وانا لاه احكمي فيه، هو اللي تبع فيا كي الكلب، انا اللي كيدي فيه هو يجري ورايا. déjà ما فهمتش له لاصقه في هذا الراجل، وهو نهار كامل هو يشكي منك ويضحك عليك وتطير عندها الاخرى. تقابضوا مع بعضهم كلاو بعضهم. بصح هذيك المراة غلبت خد جميلة، شفتها جميلة راحت تجري تحاموا فيها، زاد جو خواتات هذيك المراة المتزوجة وكبرت الحالة، تلاحوا كاع في بعضهم. وهذيك المراة المتزوجة هازه مقص ما نعرف وين طحت عليه، وتقول اخت جميلة اليوم نشوه لك وجهك، يا عيا ويحكوا فيها الناس يتعايطوا ولا يتباكاو ويضربوا في الكراسة، ماشي نساء تقول رجال يتضاربوا بالكراسه. عرس تهرس. انا لبست عبايتي وقعدت نتفرج، كاين اللي هربوا برا. لقيت زكي عيط لي، répondيت عليه، قال لي وينك انتيا؟ قلت له لداخل. قال لي واش صرا هذا لداخل؟ قلت له جميلة وخوتها تقابضوا مع وحده. قال لي اخرجي تروحي. قلت له لا نروح حابة نتفرج. قال لي اخرجي لنجي ليك، وخرجي معاك يما ومرت بابا. قلت له OK. رحت نحوس عليهم، دخلوا رجال يفكوا بيناتهم، ما عرف خاوتهم ولا خاوتها ولا شكون، فزدوا العرس كامل لخوهم. انا بغيت غير نتفرج، لقيته عاود عيط لي قال لي وينك؟ قلت له راني نحوس على يما. قال لي اخرجي راهم خرجوا هما. coupيت انا وهبطت من الدروج، لقيته واقف يستنى فيا. قال لي وينك هكذا؟ قلت له كنت نتفرج فيهم. قال لي اعدلي خمارك، عدلته. قال لي غطي وجهك. قلت له لا. قال لي غطي الغاشية قدام الباب. غطيت وجهي انا. قال لي هيا معايا. قال لي اتخبي ورايا. وش بيه هذا؟ لا نتخبى وراه. تبعت وانا كي خرجت لقيت رجال ونساء مخلطين كاع توال الباب. دار عندي قال لي الصق فيا، لصقت فيه وخرجت انا. ركبت في الطوموبيل، جا ركب هو. قال لي لا تقابضوا. قلت له ظهر جميلة واختها عندهم نفس الخدمة. قال لي واش من خدمة؟ قلت له يدو رجال متزوجين. اضحك هكذا. قال لي لا. قلت له خوتها تتبع في واحد متزوج، وجات مرته تقابضت معاها هي وياها، وهزت لها المقص تحوس تشوه لها وجهها. قال لي شفتي الغيرة واش دايرة؟ ملا انا ما تلومينيش. سكت انا. قال لي ياك ما قاسوكش انتيا برك؟ قلت له اواه. قال لي ولا قعدتي تتفرجي؟ قلت له نحب نتفرج على البقرات. قال لي والله. قلت له والله. سكت انا. démarrينا. من بعد شعل اغنية تاع وائل جسار موجوع. كي وصل المقطع اذا شايفني مش عم ببكي فكرك يعني مش موجوع، دار عندي انا. قال لي عنده الحق. قلت له وانت له موجوع، انا على الاقل عندي واش وجعني. قال لي هذاك هو اللي وجعني انايا، قعدت انت تتوجعي. سكت انايا. وصلنا للدار، دخلنا انا في direct chambreتي، غلقت الباب لقيته دخل عندي. قال لي اليوم ثاني راح ترقدي هنايا؟ قلت له ايه. قال لي نجاة زودتيها. قلت قالت له والله وانت الشيء اللي درته فيا ما جاكش زودتها، جاك normal. قال لي بصح انا فهمتك علاش. قلت له ماشي بالسهولة هذه، ماشي كيما تحب انت، كي تحب تعفسني وكي تحب ترجعني. قال لي وقتاش عفستك هذا؟ قلت له زاكي خلاص ولا غير كرهت من الهضرة هذه. قال لي دوكا كرهتي مني خلاص. قلت له ايه كرهت. قال لي انا اللي رخيص جاي نحاول فيك. وراح خبط الباب وقلت له كل روحك. نحيت انا قشي، لبست بيجامتي، غسلت وجهي وجيت رقدت. نسمع في واحد يعيط عليا، فطنت لقيته واقف في راسي فوق راسي، خلعني. طرت انا من بلاصتي. قال لي وش بيك؟ قلت له خلعتني، لا واقف على راسي هكذا. قال لي نجاة راني مريض. قلت له انا واش ندير لك انايا؟ روح اشرب الدواء يتنحى لك. بقى يتخنزر فيا، سكت انايا. قال لي نجاة ولا غير راني مريض. ايه صح يبان مريض. وليت نضت انا عنده، قلت له وش بيك؟ قال لي مسخن شوية. مسيتو لقيتو يلهب. قلت له روح دوك نهبط نجيب لك الدواء ونجي. خرجت انا جبت له، جيت لقيته راقد، نوضته قلت له هاك شرب ورقد. غطيته وانا جيت نايضه. قال لي ما تقعديش مع حبيبك. قلت له لا. قال لي نجاة ولا غير راني عيان، وعلاه ديري هكذا؟ قلت له انا واش راح ندير لك؟ شربت الدواء دوك يتنحى عليك. ونضت انا خرجت حكمت بلاصتي، غير شفتو هكذا حنيت ليه. déjà هو غير يرجع هكذا زاكي طفل صغير يولي غيظني خلاص. عييت نرقد، بقيت ندور في بلاصتي، حاجة حابة نوض نشوفو، حتى سمعت حسو هكذا وليت درت ولعبتها رقدت. لقيتو حل الباب جا عندي، نحى عليا الغطا ودخل. درت انا عنده وقلت له وشنو؟ قال لي بارد قلبك، راجلها مريض وهي راقده بالنوم. قلت له طبيب انا واش راح ندير لك؟ قال لي على الاقل تفقديني. قلت له هكا لاباس عليك. قال لي نجاة علاه وليتي هكذا؟ ارجعي كيما كنتي، ولا غير كرهتك على بالك كرهتك هكذا. قلت له والله غير جاي عندي. قال لي ما جيتش عندك، جيت عند مرتي الحنينه اللي تحبني. قلت له ما كاش مرتك الحنينه راحت. قال لي دوكا ترجع على بالي، surtout كي تشوفني هكذا. قلت له ما ترجعش. قال لي قولي لها برك زكي راها مريض محتاج حنانتك، دوكا ترجع. بقيت نشوف معاها انا كيف يدير، طير لي عقلي بالعفويه تاعو وزاد ذبال هكذاك وضعف، قسم لي قلبي. قلت له ايه روح ترقد دوكا نجي. ولا فتح لي ذراعو هكذا ورقد. قال لي هنا خير بها تحسي بيا وتحني عليا. دفن وجهه هكذا في صدري ورقد. بقيت انا كيما راني حتى حسيت به رقد خلاص. وليت درت انا عنده وجبتو عندي، غطيته بقيت نبوس في وجهه هكذا، توحشته موت شوية هكذا. بدا ينازع، نوضته قلت له زكي وش بيك؟ قال لي فيا مكسر خلاص مش حاسب روحي. مسيت وانا لقيتو جمرة. قلت له نهبط عند خوك يديك للسبيطاره. قال لي ايه روحي. نضت لبست انا veste رهيفه، درت خيماري وهبط نطبطب على خوه. فتح عليا الباب. قلت له زكي مسخن بزاف روح ديه للسبيطار. قال لي دوكا نجي. طلعت انا نجري، زربت نوضتو ديتو لل chambre ولبست tricot short طويلة هكذا normal. سمعت الباب يطبطب، رحت حليت الباب، دخل هو والعجوز مزية. ديتو لل chambre، كان فاقونا باللي كل واحد يرقد وحده. نوضو هكذا خوه وداوه معاهم. وراح قالت لي العجوز من وقتاش هو مريض؟ قلت لها ملي روحنا من العرس. جات خارجه شافت باب ال chambre هذيك، طلت لقات الماطله. قالت لي ترقدي وحدك. سكت. قالت لي علاه هذا كامل؟ سكت انا. قالت لي ابقاي هكذا، بصح كي يجي عندي ويقول لي زوجيني بالك نسمع حسك. وراحت خرجت. اوف ما عرفتش كاع واش ندير انا، ننسى ونسامح ولا نقعد كيما راني. قعدت نستنى انا حتى سمعت الباب يطبطب، رحت نجري حليته لقيته هو دخل. غلقت الباب. قال لي عاوني راجلك. بقيت نشوف معاه انا نعاون العملاق هذا، كيفاش نعاونه؟ قال لي واش بك تتفرجي فيا؟ قلت له انت عملاق كيف انا نعاونك؟ قال لي خمسة في عيني. قولي الله يبارك. قلت له مانيش نعاين فيك. قال لي على بالي بصح قولي الله يبارك. حاليا بقى لي غير طولي وصحتي اللي راح يهزوني برك، ما عندي مراكي رجال، ما عندي اللي تحس بيا وتحن عليا. بقيت نشوف معاه انا، قلت في قلبي هذا العجوز اللي حصلت فيها ولا غير شكون يدير الطريحه، انا ولا هو؟ اللي يشوف هكذا يقول لك انا اللي عطيته الطريحه تاع الكلاب. قال لي شاف فيا وقال لي ولا غير راني يصير، اروحي روحي عاونيني. عييت نمشي انا، حسيت روحي انا ثقيل. حط يدو على كتافي واتكى عليا، عيطت انا ضربه واحدة، قلت له كتافي طاحوا وش بيك؟ قال لي امشي برك بركي من الدلال تاعك هذا. قلت له انا ندلل عليك. قال لي هيا برك. عييت نوقف انا، ديتو لل chambre، قعد على السرير. قال لي نحي لي التريكو، نحيتو له. قال لي عاونيني نرقد، قلت له ارقد. قال لي هيا انا جات، نحيت انا الغطا، عدلت له المخاد، رقد وغطيته. بقى واقف، بقيت انا واقفة عند راسو. قال لي غلقي الطاقة، رجعي ال rideau وطفي ال climatiseur، درتهم كاع. قال لي زيدي طفي ال télé، طفيته. قلت له خلاص. قال لي خلاص. قلت له هيا مالا انا راح نرقد شوية وما بقاش يطلع النهار. قال لي ارقدي هنا. قلت له اواه. قال لي نجاة بصح تخليني وانا مريض هكذا؟ قلت له ايه. قال لي معليش. رحت انا خليته، عدلت روحي راح نرقد، سمعته يعيط عليا، نضت رحت عنده. قلت له وش بيك؟ قال لي يا نجاة ولا غير حاب نرقد عندك اليوم، هيا حياتي. بقيت نشوف معاه انا. قال لي حياتي اليوم برك. رحت انا طلعت عنده، جا رقد على صدري. قال لي راني بردان، جبت الغطانه عليه ورقد هو. الصباح سمعت الباب يطبطب، نضت حليت لقيتها العجوز، اعطتني sachet تاع دواء تاعو. قالت لي واش راه دوكا؟ قلت لها راقد. راحت طلت عليه وخرجت. انا غسلت وهبطت وراها فطرت. قالت لي نوضي ادي الفطور لراجلك باه يشرب الدواء. نضت ديت له انايا الفطور وطلعت. دخلت عنده لقيته مازال راقد. رحت عنده قعدت وراه، بقيت نوض فيه. قلت له زكي نوض تفطر باه تشرب الدواء تاعك. قال لي خليني منه، حاب نرقد. قلت له افطر بك ورجع ترقد. بقى ساكت. انا نحيت عليه الغطاء ودورته عندي. قلت له هيا نوض. حل عينيه قال لي نوضيني انتيا، مالا انا كلش فيا ميت، ما جيت نوض وانا بالسيف خلاص. تقول لي واحد راه يهز فيا في poteau طايح. حطيت له هكذا المخدة وراه وقعدت انا. قلت له هيا نوض تفطر. قال لي يديا ثاني فشلو. قلت له زاكي بركة من دلال تاعك هذا. قال لي بوسيني. قلت له ما نبوسش، هيا افطر خليني نروح. قال لي حتى تبوسيني. قلت له زاكي هيا خليني. قال لي كان ما تبوسينيش ما نقيسوش. قلت له دبر راسك، هادو لفطورك، افطر ولا اقعد. ونضت انا. قال لي ايه دوكا ندبر راسي. رحت خليته، عاودت انا رجعت لقيته رجع غطى راسو ورقد. واحد المسنطح تاع الصح ما يدير غير رايو. دخلت نحيت عليه الغطا، قلت له لاه دير هكذا؟ قال لي حتى انا قلت لك ديري لي رايي، انت ما حبيتيش. قلت له زاكي ولا غير عيطني معاك. قال لي ما يهمنيش فيك، ما تبوسينيش ما نفطرش، وكان تبوسيني راني نفطر. قال لي يا تخليني نرقد هكذا. بقيت نشوف معاه. قال لي هيا. رحت عنده وقعدت. قلت له زاكي ليه ديرها زي الذراري الصغار؟ قال لي واش ندير لك انا، توحشت دلالك وانت يا ما حبيتيش تدليني. قلت له وعلاه انت تستاهل دلالة؟ قال لي علاه ما نستاهلش انا دلال، كاع عندهم نساهم ويدلوا فيهم ويهتموا بهم، غير انت يا دايما مهملتني. قلت له نكار الخير انت ياك دايما متهليه فيك، غير كي ضربتني. قال لي ايه وانا فهمتك وطلبت منك السماح، malgré ماشي من عوايدي نطلب السماح. قلت له علاه راح تموت كي تطلب السماحة؟ قال لي لا لا بصح ثقيلة عليا. قلت له وعلاه انا دايما نطلب منك السماح دايما عادي على حوايج تافهين، وانت تضربني وتحرقني يدي هكذا وجاتك صعيبة كي تطلب مني السماح. قال لي ماشي كيف كيف. المهم وجبد لي هذاك السوجي وجبد لي وخرجتي من الجنانات ودرتي وواسيتي وفعلتي وهكذا كيما العجايز هذوك النقراشات اللي يبقاو ينقرشوا على نسا ولادهم هكاك. ولا لي انا وليت انا سكت وخليته. قساش قلت له هيا برك افطر برك نروح انا. قال لي حتى تبوسيني. وليت بوست وانا على خدو. جيت من بعد حكمني حضني وبقى يبوس فيا في خدي وهكذا. قال لي خلاص حياتي ولا غير راني عيان بلا بيك ومتوحشك بزاف، حني عليا شوية. قلت له ما نحنش غير بعد عليا. جبدت روحي انا منه وخرجت، هبطت لتحت درت شغلي مع البنات. جا في بالي نشوفه، رحت طلعت عنده، دخلت لقيته فطر وشرب الدواء ورقد. رحت عنده بست وانا هزيت ال plat هذاك وخرجت. وقت الغداء ديت له وطلعت لقيته نايض. قلت له نوض تتغدى، اتغدى وشرب الدواء وجيت خارجه انا. قال لي ناجد حاب ندوش ديني للدوش. نوضت وانا ديته للدوش وخرجت، جبت له tricot short وهكذا وقعدت نستنى فيه. خرج هو جا direct قعد ورقد على ظهره. قال لي ديخان على بالك؟ قلت له نوض برك لبسك. ناض هو قعد، بقيت نشوف له انا ولبست وهكذا تريكو، بقى يشوف معايا. قلت له واش تشوف معايا هكذا؟ قال لي يديك ينعسوا على بالك. قلت له البركة فيك انت، حرقت لي يدي. حكم لي يدي باسها وبس كفي هكذا. قال لي واش ندير لك انا غرت؟ قلت له الغيرة مليحة بصح مادام فيها العنف ما تزيدش تغير عليا، فاهمه؟ قال لي وعلاه في يدي انايا déjà نهار تحكمي في غيرتك انتيا قولي لي نحكم انا في غيرتي. قلت له وراسك غير بطلت لدرجة. قال لي واش من درجه؟ قلت له لدرجة نزوجك بجميله عادي. قال لي والله. قلت له والله. قال لي وتزيدي تحلفي لي؟ قلت له ها حاسبني نتمسخر مالا. قال لي على بالك اللي ما يغيرش واش معناتها؟ قلت له واش معناتها؟ قال لي معناتها وليتي ما تحبينيش. قلت له شوف انت. قال لي ما كانش منها تحبيني، مستحيل ديريها. قلت له جربني وشوف نديرها والله لا. وليت نضت هنايا وخرجت نهضر في هضره مانيش قدها، على بالي كون يديرها نهبل. جيت لتحت وقعدت انا مع البنات وام مريانه العجوز ومرت باباه، حتى نشوف فيه هو خبط الباب ويعيط. قال لي له انا نعيط وانتيا ما حبيتش تجاوبي. قلت له والله ما سمعتك. قال لي علاه تسمعيني؟ له انا راني في بالك ولا حتى تسمعيني؟ جات رمات لي الغدا كي الكلب وراحت، ما طلت عليا ولا سقست عليا، ميت ولا حي. قالت له مرت باباه والله ما سمعناك. قال لها هي سمعتني وما حبتش تطلع عندي، طحت يوم برك كرهت مني وهربت مني، ما تسقسي عليا ما تطل عليا، مهملتني خلاص. قلت له وانا واش بك انت؟ قاطعني بالعيب فمك انت ما تهضريش، علاه كذبت عليك؟ شحال وانت مهملتني، ما كي قايمة بيا ما كي لاهية بيا، نحاول فيك غير محاولات بصح انت تقعدي معايا. بقاو يشوفوا معايا هكذا وهو يهدر ويعيط كلاني قدامهم، ما لقيت ما نقول. بقيت في حال فمي فيه كيف راه يعافر فيا وكيف راه يداوس وجبد كلش الحاجة اللي مخبيه كامل، الداسه والمدسوسه كامل جبدهم. من بعد خرج ضرب الباب هذاك وخرج، راح هو نضت عندي العجوز. قالت لي انت يا جوعيه الفوق وحنايا يهبط لينا ياكلنا، اذا ما كيش قادرة تقومي به قولي لي نروح نجيب له اللي تقوم به. الراجل عادي يعيط بالصوت بلي ما كيش قايمة به. قالت لها مرت باباه واش بيكم معاها؟ وكان سمعت وراهي ناضت عنده. قالت لها مانيش على ضكا، المراة هامله راجلها ما تسقسي عليه لا كلا لا شرب، حتى الرقاد ترقد وحدها، كون جات قايمة هو لا يهدر ضكا هكذا. ما لقيت ما نقول انا، وليت نضت انا وطلعت نبكي. واش كرهت زاكي، حطني في واحد الموقف بهدلني خلاص. دخلت لقيته خرج من الدوش. قلت له انا مهملاتك، الشي اللي نديره لك كاع والشي اللي جوزتني به، خرجت انا اللي مهملاتك مانيش مليحة، ويماك تقول لي نجيب له اللي تقوم به. OK روح جيب اللي تقوم به كماله، انا ما قدرتش نقوم بك نتايا. ودخلت ال chambre وخبطت الباب، بكيت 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 حتى وجعني راسي. ورقدت العشية نسمع في الباب يطبطب، نضت فتحت الباب لقيتها ام مريانه. دخلت ليا قالت لي واش راكي ديري؟ قلت لها راقده. دخلت انايا انا وياها لل chambre، شافت الفراش قالت لي مالا صح ترقدي وحدك؟ قلت لها ايه. قالت لي وعلى بالك ما يجوزلكش الملائكة هكذا تلعن فيك؟ قلت لها واش تحوسيني ندير؟ قالت لي يسرا واش يسرا، ما تنوضيش من فراشك يا الجايحه، ما تزيديش تنوضي من فراشك وتخليه وحده، راكي تولفي فيه بلا بيك. قلت لها يوالف على روحه. قالت لي علاه عليك هكذا تزعفتي انتيا وراجلك، احكمي فراشك وقومي به، لا مهملات وهكذا. عجبك الحال دوكا حتى عادي يعيط بالصوت وهو كان ما هملتيهش وكره ما يديرش هكذا، استناك تحشمي على روحك ما حشمتيش. قلت لها الشي اللي داروا فيا كاع وتحوسيني نرجع معاه كشغل ما صرا والو. قالت لي ما قلتلكش ارجعي، بصح فراشك ممنوع تخليه، منها ما يجوزلكش ومنها ما تولفيش راجلك هكذا، وقومي به ديري واجباتك بلا ما تهضري معاه ولا تضحكي معاه حتى يجي يطلب منك السماح. قلت لها جا طلب مني البارح. قالت لي ولا ما رجعتيش؟ قلت لها ما قدرتش. قالت لي مادام جا طلب منك السماح كون رجعتي مع راجلك. سكت هكذا. قالت لي نجات العجوز تشوفك مهملته ولا غير تزوجوا؟ قلت لها تزوجوا على روحها. قالت لي بركي ما تخشاني هكذا وتخشني في راسك، على بالنا بلي راكي ما تقدريش حتى كون يتزوجوا تهبلي على بالك. ونهضر بالصحة خاطر درتها معايا مرة انا من قبل، وراحت خطبت له شعره وجابت له امراة واحدة اخرى وجابت لي انا الضره. مالا ريقلي روحك وما تنسيش جميلة، ولا غير تجيه تجري، لا زواج لا شرط لا مشروط، ما تجيبيش خبر تلقيها هنا في دارك دوره هكذا. سكت انا. قالت لي راجلك غلط وشهر انتي معذباتو ومهملاتو. وجا طلب منك السماح، خلاص انسي ورجعي مع راجلك. وزكي كان ماشي يحبك ووجعو اهمالك ما ينوضش يعيط، كان راه خرج وحوس عليه برا وعلى بالك واش كاين برا. وجميلة برك تقضي له كلش، هذيك مستعدة دير كلش باه تكسبو، وكي نقول لك كلش يعني كلش. والراجل شهر ما توشكش وانتيا فهميها وحدك. قلت لها واش ندير؟ قالت لي ارجعي لراجلك يا سيدي لا بغا زعفانه، بصح حذاري تخلي فراشك. سكت انا، هبطت درت معاهم العشاء، وجا وقت العشاء قعدت انا على الطابله. قالت لي العجوز نوضي ديري راجلك يتعشى، نوض ديت له انايا وطلعت عنده لقيته يتفرج، بقى يشوف معايا، حطيت له وخرجت. عاودت هبطت تعشيت غسلت الماعين وقعدت سهرانة حتى لقيتو دخل علينا، بقى واقف هكذا، بقيت نشوف معاه لابس تريكو احمر وبرميدا هكذا في الكحل مخطط على الجوانب بالاحمر، دار لي.